كابتن احمد علي، نزلت في الشوط التاني في ماتش بتروجيت وغيرت من شكل الفريق تماما على مستوى الهجوم. عايز تقولي للجمهور شويه؟ عايز اقول للجمهور ان هم يقفوا جنب الفرقه اكتر من كده، وهم واقفين جنب الفرقه وكل حاجه، بس اتمنى ان هم يساعدونا وما يحصلش اللي حصل الشنطه دي كانت موجوده هناك تحت في ماتش انبي، وانا عارف ان ده كان غصب عنهم، بس اتمنى ان هم يقفوا جنبنا الفتره اللي جايه ان شاء الله. كابتن احمد، نزلت في الشوط التاني وما اخدت، حاسس ان انت اخدت فرصه كامله ولا لسه؟ والله دي حاجه بتاعت الجهاز الفني، انا ما اقدرش انزل الشوط الثاني انزل 10 دقايق ما انزلش خالص، دي حاجه بتاعت الجهاز الفني وانا بحترم رايهم يعني. شايف ان فرصتك كبيره مع الجهاز الجديد؟ ان شاء الله باذن الله. احمد علي تحلم بيه مع الاسماعيلي؟ طبعا نحقق بطوله مع الاسماعيلي ان شاء الله باذن الله. راجع ادائك كبدايه ولا في المزيد من احمد علي لسه؟ لا ان شاء الله في اكتر من كده، ودي حاجه قليله، ولما الفرقه كلها تبقى كويس مع بعضيها ان شاء الله هنبقى احسن من كده ان شاء الله. تقييمك النادي الاسماعيلي؟ تقييمك للاسماعيلي الماتش؟ والله عوده الروح.